حول الدفعة هذه ديال شهر نوفمبر اللي هو الشهر 11، واش كاينه في منصة ديال الدعم الاجتماعي المباشر؟ واش الدفعة هذه دوزوها عبر منصة ديال الدعم الاجتماعي المباشر؟ فجاوبوا ان الدفعة 12 ديال شهر نوفمبر راه كاينه في منصة ديال الدعم الاجتماعي المباشر. يكفي انكم تمشيو منصات، تعمروا كل المعلومات الخاصة بكم، ثم بعد ذلك كتمشيو مبالغ مدفوعه، كتضغطوا عليها، ثم كتمشيو تحت الحساب البنكي اللي هو مفعل عندكم، غتلقاو الدفعة ديالكم تما تحت في المبالغ المدفوعه. غالبا ما تلقى الدفعة ديالكم تما. الاسر اللي كيتسالوا، كيقول لك حنا دخلنا المنصة ما لقيناش، فغالبا ما غتلقاو الدفعة ديالكم ان شاء الله اليوم مع العشية او غدا الصباح او غدا مع العشيه. فهاد الدفعة هذه راه ماشي كلشي غادي يلقاها عبر المنصة ديال الدعم الاجتماعي، كما وقع في الدفعة 11 ديال شهر 10 اللي جالس من قبل، وقعت فيها بزاف ديال المشاكل، منها بعض الاسر اللي هما دخلوا المنصة ديال الدعم الاجتماعي المباشر وما لقاوش الدفعة ديالهم. كاين اللي لقاها حتى نهار 25، كاين اللي لقاها حتى نهار 26، كل واحد فوقاش لقاها. فكما قلت لكم بان الدفعة ما كتجيش في نهار واحد، كاين اللي غادي يلقاها.